اخوان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذه واحد اطلالة سريعة على الثمن ديال vermicelle. الثمن ديال vermicelle عرف واحد الانخفاض كبير بزاف مقارنة مع رمضان اللي فات. المهم، vermicelle دابا ولات كدير 50 درهم الكيلو، يعني vermicelle اللي فيها 250 غرام راه الثمن ديالها كطيح 12 درهم فاصلة 50، يعني 250 ريال، هذه اللي فيها 250 غرام. اما ديك الصغيرة اللي فيها 150 و 125 غرام فالثمن ديالها كطيح تقريبا 6 درهم فاصلة 25 ريال، يعني 126 ريال تقريبا. المهم الاخوان، هذا هو الثمن ديال vermicelle اللي موجود في السوق حاليا، والثمن هو معرض للارتفاع. اما في خصوص vermicelle ديال الروز اللي كتشوفوا فيها هي، فهو الثمن ديالها كيتراوح على حسب المناطق، كل منطقة والثمن ديالها. المهم ما عليناش، الصغيرة كاع كدير 5 درهم فاصلة 50، هذه اللي كتشوفوها في الصوره، ولا 6 درهم، يعني 110 ريال ولا 120 ريال. اما اللي كبر منها اللي فيها 250 غرام فالثمن ديالها ما بين 11 حتى 12 درهم، يعني 220 حتى 240 ريال. اما الكبيرة كاع اللي فيها تقريبا 460 غرام، يعني تقريبا 500 غرام، تقريبا نص كيلو، الثمن ديالها هو 20 درهم، 21 درهم على حسب المنطقه. المهم للاشاره، فهاد vermicelle ديال الروز فيها جوج ديال الماركات. الماركة première هي هادي اللي كتجي من برا، وكاينه ماركة اخرى ال deuxième ديالها اللي كتصاوب برشيد واللي الجودة ديالها عيانه. السلام عليكم.